بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده هناخد ريفيجن على البارت بتاع الجيومتري تراينجل وبايثاغورس ثيرم والجزء الاخير بتاع ترانسليشن. Number 1 complete. In the right angle triangle area of the square drawn on the hypotenuse equals what؟ دي الثيرم بتاعت بايثاغورس. طب بايثاغورس بيقول ايه؟ بيقول لي لو انا عندي رايت انجل تراينجل، طبعا السايد اللي في وش الرايت انجل ده اسمه هايبوتنس، وانا جيت رسمت على الهايبوتنس دوت سكوير ورسمت 2 سكويرز على السايد بتوع الرايت انجل، يبقى الصم بتاع الاريا بتوع ال 2 سكويرز دول ايكوال الاريا بتاعت السكوير اللي مرسوم على الهايبوتنس. طب ازاي اقدر انا اقولها؟ in the right angle triangle area of square drawn on the hypotenuse اللي هو السكوير ده، الاريا بتاعته equal what؟ equal the sum of area of squares drawn on the side of right angle. Number 2. The measure of the exterior angle of a triangle is equal to the sum of what؟ أنا لو عندي تراينجل مرسوم كده وعندي الانجل اللي بره ديت اسمها exterior angle. إيه الميجر بتاع exterior angle؟ الميجر بتاع exterior angle equal السم بتاع التو interior angle دول. يبقى التو interior angle وما خدتش الانجل اللي هي adjacent للإكستيريور، المفروض دي جنبها اسمها adjacent، لا أنا ما خدتش دي، أنا خدت السم بتاع التو انجلز دول. طب أكتبها إزاي؟ The measure of the exterior angle of the triangle is equal to the sum of measure of interior ولازم أقول له non-adjacent angle. The ray drawn from the midpoint of the side of a triangle parallel to another side is the third side. طيب أنا عندي ثيرم بتقول لي لو أنا عندي تراينجل وعندي هنا هوت الميد بوينت بتاعت سايد والميد بوينت بتاعت السايد التانية، وجيت أنا عملت جوين للتو ميد بوينت دول، لازم اللاين سيجمنت ده يكون اللينس بتاعه هاف اللينس بتاع السايد الثيرد سايد ده، ولازم كمان يكون باراليل. يبقى أنا عندي حاجتين، لو قال لي تو ميد بوينت يبقى أنا أقول له باراليل، وممكن أقول له كمان هاف اللينس. طب لو قال لي ميد بوينت واحده وباراليل يبقى انا اقول له الميد بوينت الثانيه. طيب لو قايل لي كلمه لينث يبقى انا اقول له هاف ذا لينث اوف ذا ثيرد سايد. يبقى تاني قال لي تو ميد بوينت انا هقول له باراليل، قال لي ميد بوينت واحده وباراليل انا اقول له الميد بوينت الثانيه. طيب نشوف هنا هو قايل لي ايه. قال لي the ray drawn from the midpoint، يبقى هو هنا قايل لي واحده ميد بوينت of the side of the triangle وباراليل، يبقى قال لي ميد بوينت وقال لي باراليل، يبقى انا لازم اقول له الميد بوينت الثانيه. هو سألني هنا أنا عملت إيه في الثيرد سايد؟ أنا عملت له ميد بوينت يعني بايسكت، يعني قسمته بالنص. ميد بوينت هنا يعني بايسكت. نمبر 4 وعلى نفس الثيرم the line segment joining the midpoint of two sides، المرة دي قال لي الاثنين ميد بوينت، يبقى ناقص أنا أقول له إيه؟ is a parallel to the third side، is parallel to the third side. طيب نمبر 5 على نفس الثيرم وهنا بيسألني على اللينس، بدل كاتب لي كلمة لينس يبقى أنا لازم أقول له half the length of the opposite side، بدل كاتب لي كلمة لينس يبقى أنا لازم أقول له half the length of the opposite side. يبقى the length of the line segment، اللاين segment ده join the midpoint of two sides، وقايل لي الاثنين midpoint of a triangle is what the length of the third side، يبقى لازم أقول له half the length of the third side. Number 6 negative 3 و 2 the image of the point 3 و 2 by reflection on what axis. أنا عندي هنا النيجاتيف 3 بقت 3، نيجاتيف 3 بقت 3 يبقى هو عكس لي الاكس اكسس، بدل ما عكس لي الاكس اكسس وساب الواي اكسس زي ما هو اللي هي 2 هنا نزلت 2 زي ما هي، يبقى أنا عملت ريفليكشن على الواي اكسس. هنا احنا بنعكس، لو واي اكسس يبقى بغير الاكس، لو الاكس اكسس يبقى بغير الواي. Number 2 choose the image of the point negative 1 و 3 by translation 4 و negative 2 is what؟ طيب يعني ايه translation 4 و negative 2؟ احنا طبعا عارفين ان البوينت الاولانيه دي بتاعت الاكس اكسس والثانيه دي بتاعت الواي اكسس، يبقى عايز يعمل للاكس اكسس بلس 4 بوزيتيف 4 او ال4 بس، يعني انا المفروض اعمل عند الاكس اكسس دي بلس 4،
ونيجاتيف 2 هنا يقصد بيها اعمل للواي اكسس ماينس 2. نيجاتيف 2 يقصد ان انا اعمل للواي اكسس ماينس 2. يبقى انا هعمل نيجاتيف 1 بلس 4. نيجاتيف 1 بلس 4 ايكوال 3. وهعمل 3 ماينس 2 هتطلع لي 1. يبقى right answer 3 و1 اللي هي number A. The measure of the exterior angle of the equilateral triangle at any one of the vertex equal. هنا بيسألني على الاكستيريور انجل بتاعت الايكويلاترال تراينجل بالذات. طب انا عندي الايكويلاترال تراينجل كل الانجل بتاعته ايكوال 60. يعني تو انتيريور انجل دول دي ايكوال 60 ودي ايكوال 60. طب تبقى الاكستيريور انجل ايكوال الصم بتوع الاثنين 60 دول، يعني 60 بلس 60 ايكوال 120. The image of the square by rotation about the origin point with an angle of measure 90. انا هنا في الروتيشن الشكل ما بيتغيرش، يعني انا عندي سكوير عملت له روتيشن برضه هيطلع سكوير زي ما هو. بدل انا عندي روتيشن، وبرضه نفس الكلام ده على فكره مش في الروتيشن بس، برضه في نفس الكلام ده في الترانزليشن وفي الريفلكشن. انا عندي سكوير عملت له روتيشن هيفضل سكوير زي ما هو. Number 4, the image of the point negative 3 و 5 by rotation about the origin point with an angle of measure negative 90. أنا هنا لازم أكون حافظ الرول بتاع النيجاتيف 90. إيه الرول بتاعتها؟ الرول بتاعتها y ونيجاتيف x. يعني إيه y ونيجاتيف x؟ y يعني هجيب البوينت اللي موجودة في الواي وأحطها زي ما هي، ال5 بس في الأول. يبقى تاني الواي هجيبها في الأول، اللي هي ال5 دي هجيبها في الأول. طب نيجاتيف اكس يعني انا هغير الساين بتاعه الاكس، بدل ما هي نيجاتيف هخليها بوزيتيف واخليها في الاخر، تبقى بدل ما هي نيجاتيف 3 و5 بقت 5 و3 اللي هي برضو اول انسر. The triangle ABC is a right angle triangle at B. وهنا احسن اللي انا ارسم. انا عندي triangle اسمه A B C وده right angle at B. بدل ما قال لي right angle يبقى انا على طول بشتغل بايثاغورس. قال لي اللينس بتاع الاي بي ايكوال 6 سنتيمتر واللينس بتاع البي سي ايكوال 8 سنتيمتر. طب عايز الاي سي اللي هو الهايبوتنس. طب انا عندي التو سايد وعايزه اجيب الهايبوتنس، هعمل ايه؟ هروح جايه كاتبه روت كده، وتحت الروت ده هروح جايه حاطه النمبرز. مين النمبرز دول؟ ال6 دي هعمل لها باور 2 بلس ال8 دي باور 2. ولو عملت كل ده على الكالكليتر هيطلع لي 10 سنتيمتر. يبقى right answer 10 سنتيمتر. Number 6, the image of the point 5 ونيجاتيف 3 by translation 3 unit in the negative direction of x-axis. يعني ايه 3 unit in the negative direction of x-axis؟ يعني مبدئيا كده انا الواي اكسس ده مش هعمل له حاجه، اللي هو النيجاتيف 3 ده مش هعمل له حاجه، احنا طبعا عندنا ده اكس وده واي. يبقى هو كل الترانزليشن اللي هيعمله في الاكس اكسس بس. يبقى الواي هينزل زي ما هو، يبقى انا اول حاجه هعملها كده هنزل الواي اللي هو نيجاتيف 3. طب هعمل ايه في الاكس اكسس ده؟ هعمل له 3 يونت ان ذا نيجاتيف دايركشن. يقصد بنيجاتيف اللي انا هعمل ماينس. طب هعمل ماينس وات؟ ماينس ال 3 اللي هي 3 يونت اللي قالها لي. يبقى الاكس اكسس اللي هو ال5 دوت هعمل له ماينس 3. الاكس اكسس اللي هو ال5 هعمل له ماينس 3. يبقى 5 ماينس 3 ايكوال تطلع لي 2. يبقى البوينت عندي 2 ونيجاتيف 3. يبقى تاني ال5 دي هعمل لها ماينس 3 والواي هنزلها زي ما هي. يبقى عندي right answer 2 ونيجاتيف 3. Number 3, on the square lattice, draw the image of the square ABCD where A 1 and 2, B negative 2 2, C negative 2 5 و D 1 و 5 by reflection on the y-x. طيب أنا هنا عشان أعمل البروبلم دي أنا لازم يكون عندي جراف، ولازم أكون عاملة التو اكسس بتوعي. أدي التو اكسس بتوعي الإكس اكسس والواي اكس. وأول حاجة هعملها أنا لازم أرسم الفيجر اللي عندي. الفيجر اللي عندي هو محددهولي بالبوينت بتاعته. أول حاجة A 1 و 2. إزاي أحط 1 و 2؟ أنا عشان أحط 1 و 2 لازم أبتدي بالإكس اكسس أهوت ال1 اللي عند الإكس اكسس وأطلع هنا هو 2 سكوير. يبقى بدل انا حطيت عند الاكس اكسس انا عندي 3 اختيارات. يطلع فوق لو قال لي بوزيتيف نمبر، يعني مثلا قال لي 1 و 2، قال لي 1 و 3، قال لي 1 و 5. او عندي اختيار تاني اللي انا انزل لتحت اللي هو لو قال لي 1 ونيجاتيف 2، 1 ونيجاتيف 3، او افضل في مكاني زي لو قال لي 1 و 0. طيب هنا قايل لي ايه في الايه؟ قال لي 1 و 2، 1 و 2. يبقى هقف هنا اهوت عند ال1 و 2 لازم اسمي البوينت هسميها ايه؟ ب نيجاتيف 2 2 عند النيجاتيف 2 للاكس اكسس، وكمان هطلع لحد ال2 واروح جايه حاطه البوينت اللي هسميها بي.
طيب سي نيجاتيف 2 و5، ادي نيجاتيف 2 وهطلع لحد ال5 واحط البوينت اللي اسميها سي. ودي 1 و5، ادي 1 وطلعت لحد ال5 وهسميها دي. وهنا انا لازم اعمل جوين للفيجر ده، لازم هعمل جوين للفيجر ده. ادي هوصل كده اللي هو السكوير اللي قال لي عليه اسمه A B C D. طيب طالب مني ايه؟ طالب اللي انا اعمل له ريفليكشن على الواي اكسس. احنا ايه الرول بتاع الواي اكسس؟ الرول بتاع الواي اكسس ان الاكس بدل ما تبقى زي ما هي بتتعكس الساين بتاعتها بتبقى نيجاتيف اكس، والواي بتنزل زي ما هي. طيب انا هحط عندي كل البوينت اللي عندي الاي والبي والسي والدي. اول حاجه الاي كانت 1 و2، البي نيجاتيف 2 و2، السي كانت نيجاتيف 2 و5، والدي كانت 1 و5. وهعمل لهم الريفليكشن بالرول بتاعي اللي هو نيجاتيف واي واكس، اللي اكس دي كلها المفروض تتعكس، يبقى هسمي A داش B داش C داش D داش. بدل ما هنا تبقى 1 هتبقى نيجاتيف 1. معنى نيجاتيف اكس يعني هغير الساين بتاع الاكس، بدل ما تبقى نيجاتيف 2 اغير الساين بتاعتها تبقى 2، بدل ما تبقى نيجاتيف 2 هغير الساين بتاعتها تبقى 2، بدل ما تبقى 1 اغير الساين بتاعتها تبقى نيجاتيف 1. طيب الواي هتنزل زي ما هي تبقى 2 2 5 5. وهنا طلع لي سكوير جديد ببوينت جديده لازم ارسمها.